هذا الخطاب يمثلني، هذا ما في تعدي على صاحب السمو، لذلك راح اعيده واكرره واتمنى من اكبر سلطه ان يتطبق على مسلم يتطبق علينا. يا صاحب السمو لا خير فينا ان لم نقلها ولا خير فيكم ان لم تسمعوها. اليوم يا صاحب السمو الكويت تمر بأسوأ مراحلها ولا عندنا اليوم مجال لرفاهية المجاملة. يا صاحب السمو لن نسمح لك باسم الأمة والشعب أن تمارس الحكم الفردي. يا صاحب السمو إن بعض مستشارينك لهم مصالح تجارية وبعضهم في قلوبهم حقد نكير على الشعب والديمقراطية، فلا تجعل سلطاتك وأنت أمير ممرا لمصالحهم وأحقادهم. يا صاحب السمو اختارك مجلس الأمة وعينك أميرا ولم يعينك أبوك وليا للعهد ولم يعينك أخوك وليا للعهد. اختارك الشعب راضيا أميرا للبلاد، فهل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ يا صاحب السمو التاريخ يسجل، فماذا تريد أن يكتب التاريخ؟ أن يكتب التاريخ في صفحتك؟ هل تريد أن يكتب في عهد الشيخ صباح الأحمد تم حبس أصحاب الرأي؟ هل تريد أن يكتب تضرب الناس بالمقاعات؟ هل تريد أنه في عهد الشيخ صباح الأحمد نهبت الكويت وأموالها؟ هل تريد أن يكتب التاريخ في عهد صباح الأحمد أنه تم انتهاك حقوق الشعب وتغوير الدستور؟ يا صاحب السمو أنت عندما استلمت الإمارة وبعد مخصصاتك من 8 مليون إلى 50 مليون ما قلنا شيء تقدير لك، فاحفظ يا سمو الأمير هذا التقدير ليس لنا وإنما للأمة. يا صاحب السمو تعرف شنو مشكلتك؟ إنك للحين إنك تعتقد إنك رئيس وزراء